الساعة حي هشوف. نعم نعم. والله ان اشتقنا. الله يرحمك يا وليد، الله يرحمك. ما مات. زي ما مات كل رحمة تحل على الميت والحي، ما لازم الا الميت. يا نطمن على الحلال فول. شو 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 يوم شافنا، شو يوم شافنا. اشتغل بيدوري ولا اشتغل بتطيح بتكسر يا ابوي. نعرفك تشتغل، نداوم نعرفك، نداوم. حنطيح في الدرام يا فهد، بيطيح في الدرام. لا الصورة بس اربابك يشوفك، اربابك يشوفك انك تشتغل. انت يوم يجون انتم يا رجال، بغى تطيح في الدرام، بغى تطيح في الدرام. بس هو ما حد ما قابل الهوش، ما ادري الهوش. ويوم شفت الكاميرا ركض. من قبل الكاميرا يشتغل. يوم قبل الكاميرا انت راقد، كان ما تحت البليوت ذي. بس شافك احمد سيف، شافك. اشتغل شوي شوي حنطيح في القدر. شوي شوي يا ابوي، شوي شوي. سعودية هو. شوي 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 شوي. عارفك كله طار. عارفك تشتغل. هذا ما خلطه ابو سيف. ليه عارفك تشتغل. انا اشوفه خلطه. خل خلطه في صوب انت. انا اشوفه. مرة بلسانه نفس الكلام. ابوي انسان طبعا حركات. نعم. بس شافك يا ابو سيف، شافك. مداوم مداوم. شافوه من ما ما بيشافوه. شافك ابو سيف، شافك. يمضي. لا من شافنا؟ لما شافنا يركض بيديه ورجله. والله يا ابوي توكل كم هضه كم هضه طبه. كلهم يا ابوي لا حول. قول له يا مداوم يا ابوي، مداوم والله زين ما راح في القدر. طفى طفى يا يوم جاب الكاميرا انه ارتبش ربش. بس شافك خف عمرك يا ابوي بيزيدك. ابوي بغيت تركض ولا ما بغيت تركض؟ راسك ما بتقدر، راسك ذاك معاسم، مرة معاسم، ذاك معاسم. هوا هي خليت فيها ما عرفت الضوء وش تلبق والسير يطيح. نعم ابطأر ما شاء الله اليوم. انت ولازم يعني يسوي لنا هذه الخلطة، ما ياكل شيء غير. حتى شاف الكاميرا بعدين بيقول له شاف الكاميرا انت يا ابوي، هو عرف ان ذاك يتابع. هذاك تو لبيك الله وعيونه في التليفون. امس ياسين هذا كوش يا اخوي. مستغرب من ياسين. انا معور ما شفت. شو عربانه ما حلوة، انا خبر رجالها. شوف تعال بطل خيال عربانه ما حلوة والله. خيست يا ابوك ما اكل شو كانك الدنيا. شافك يا ابوي، ابو سيف شافك. شوف يا ابوي يعرفك مداوم، يعرفك مداوم، يعرفك. شوف ابو سيف، شوف شغل ابو سيف، شوف زمان، شوف قبل ما اشوف كاميرا بشوف ابو سيف. نعم اباك تخابره بكل امانه. وش شفتوا جليل؟ ريال شاف ما تو خبروا كاميرا يوم يجي ريال خبروا. ريال شافول بس يتابع، هو يتابع ريال. ما تابع. اشتغل صدق تيمل يوم بيا ابو سيف تخابر. جيد الماش خلاص هو الموسم، لا موسم يا ابوي. اقول لك واد سيف اذا تابعنا ريال شغول. نعم لحقنا عليه في المطر هذا وهو اخوك. ما اليوم كل يوم كل يوم كل يوم يشتغل. امانه يا فهد، جينا احنا كذا نبي نشوفه موجود ولا ما موجود، حصلناه يراقب. هذا مرة عبارة عن اعلان. حتى وطانا بالعربانه من كثر ما يشتغل وطاني. وطاح شال، طاح شال زين ما طاح في القدر. نعم يشتغل. حرقنا اليوم، حرقنا والله، احترق. خابروا ابو سيف، تخابروا ما في الكاميرا بس. خابرنا ما في الكاميرا بس يوم بيجي بعد خابروا اكثر عن كذا بعد يبدي مدحناه مرة بس لين جليل. عطى ابو راشد ذبيحة بعد هالاخبار ومعزب ذبيحة. كي يعطيني ذبيحة؟ كنت تعايدنا مدرس. انا مسؤول عن هالزرب لين يرد راعي. من مسؤول؟ مسؤول واحد. عطى ابو راشد ذبيحة وعطى معزب ذبيحة على هالمدح اللي مدحوك ليه. ابو سيف وش خبر؟ خلاص واحد مسؤول. حملوا. خذ الذبيحة اللي ولا ما اخذ؟ ولو ما اخذ 200 زينات. انت ما لا اذبح بعد. ما اخذ طول. من مسؤول؟ ابو سيف قال لي جليل، قال لي ترى فهد مسؤول لنا حمل ذبيحة سريوس. بس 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 بطل. اقول لك انت اقول لك لو مثلك هنا ثلاثة في البلاد هاي كان غبنا طول. مرة انت رقم واحد وين سار منك؟ ايه هذول زرب هني. انت مرة انت number 1، انت number 1 رقم واحد. انا ابوي فهد مسؤول. فهد مسؤول هنا. نعم. نقدر ذبيحة زينة مرة بعيدة بها بذبحها قبل لا يذاك. وين؟ هي ولد هيب لي يمكن ما اذبح اربيها فهد. هي ولد هيب لي وحده بربيها. حمل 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 حمل. هاي اللي براسي. دي صغيرة صغيرة لا باها هذه. زين ابوي. صغيرة. صغيرة صغيرة. لا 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 بربيها يمكن انت ما لك قصد اذبحها ولا لا ما خسرها. لا لا حق ذبح حق ذبح. انت فهد يمكن انا اربيها ما حق ذبح حق ذبح حق العيد. عندهن وايدات ما شاء الله الحين لا اشوف. خلصن كثر اللي يذبح ليلي يذبح ليلي يذبح ليلي خلصن. جليل جيب لي هذا. لا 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 هذا مال ابو سيف هذا خلاص. كيف هذا مال من؟ لا هذا مال هو لكن هذا لا هذا لا شيل. ايش هذا؟ عيل هذا. لا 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 هذا لا شيله. هذا مني. لا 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 اما انا هذا بديه. انا باغي هذيك الحمراء. لا لا ما حمراء. باغي الحمراء. تخرب. باغي الحمراء. دخل حمراء. روح روح ابو راشد مسك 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 ذبيحتك مسك ابو راشد مسك ذبيحتك ابو راشد. بتسد ان شاء الله بتسد. ما كان فلوس. بعد شر ما بتسدهم. والله قاعد ما بتسد كانه هو شارني ما بتسدني. شوف لي شوف لي نقى واحدة سمينه نقى. فول فول جليل فول. تسلم. ما بعت رافس. وش شفت رافس؟ فول ابو فول. شل ذبيحتك شل ذبيحتك. ما اضرب زخ انت. صبري بالدزينه في العين. صبري. صبري صبري بالدزينه في العين. يو يو يو. تعال يا ابو تعال هلا هلا تعال يا ابو تعال. تو هذه كلها ما ابوي صبري يا ابوي صبري بنذبح. ما والله بنذبح في العين. صبري كثير يا ابوي. سك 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 سك. يلا عاش عاش. جزاكم الله. يلا جزاكم الطيب. روحي عنكم. هالايام ان بغيت لحم تعالوا لين قبل يوم السبت قبل يوم السبت. يعني اني ناخذ. مرة بغيت لحم بس سوي لي رسالة. تعالوا. وين؟ الحين بخاطر المسؤولية. اي نعم انتم خبرنا. اقول لك ايه شهر رمضان ما صايمين. اي نعم لا لا نعم. ايه يستاهلوا يستاهلوا. يستاهلوا بخاطر انت قلت لي انت مسؤول. انا مسؤول. اجر اجر اجر. ايه اجار يلا يطلع ما انا بخجل انا حسب ابو سيف ترى انت مسؤول خلاص. انا مسؤول. اي نعم بس خلاص اي نعم. توكل على الله. اي نعم انت مسؤول. اي نعم. خليني قتله انت.